الله محمد مختار وآدم طينة الله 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 محمد يوم البعث راق خصاله الله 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 محمد نور الخلق وهو محمد الله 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 عظيم عظيم الخلق تم جلاله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 يزول عذابنا أنا منك زواله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 يتم لبرهام الحقير وصاله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 يبيد عدو الدين منك قتاله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 يكون عدوي شد منك وباله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 متى لح من فوق السماء هلاله الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه الله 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 بها خصص الأصحاب طرا وآله الله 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 الله